السلام عليكم، نلتقي في فيديو جديد. الهدف طبعا من هذا الفيديو هو الإطلال على لا كوريكسيون ديال QCM ديال l'économie monétaire. Donc نبداو. exercice démontrer la formule de la question numéro 1 اللي طبعا قلنا la question numéro 1 هو le prix ديال لي بيان في الحالة ملي كتكون عندنا ان بيان في l'économie de troc. إذا حنا كنعرفو بأن l'économie de troc se fait à partir ديال دو بيان، يعني ان بيان غادي نشبرو منهم جوج، يعني ان بيان غادي نشبرو منهم جوج. اذا التخريج ما هو الا سي جوج من ان، سي جوج من ان. طبعا حنا كنعرفو بان سي جوج من ان هي ان عاملي على جوج عاملي في الفرق بيناتهم عاملي، ان ناقص جوج عاملي. والتوتال طبعا بكل سهوله عطيك ان في ان ناقص واحد على جوج، ان في ان ناقص واحد على جوج. طبعا لا فورمول ديجا سهله، سي دو من ان، وطبعا هذه هي لا فورمول ديالها. عقلوا على هذا بان راه ان في ان موان 1 سور 2 هادشي اللي كيهمنا، لان كيو سي ام ما عيطحش فيه الطريقه، وانما عطح باننا راه فقط عقلوا على الريزولتا باننا هنا ديمونطرينا. تبعوا معايا لان هذه راه ديجا قلنا دون اون ايكونومي عندنا 100 دو بياس، عندنا 400 دو بي اون سيركولاسيون، وعندنا لو مونطون ديال لي ديبو افي 2000 و لي مونطون دي ديبو ا تيرم 600. ام واحد شنو قلنا؟ ام واحد شنو فيها؟ ام واحد فيها لي بيي اي بياس اون سيركولاسيون اللي هي لا موني فيدوسيير زائد لي ديبو افي، و ام 2 فيها ام واحد زائد ديبو اتر. نبداو بام واحد. ام واحد فيها لي بياس اي لي بيي، يعني فيها 100 و 400 هي 500، وفيها لي ديبو افي اللي هي 200. توتال طبعا شنو عطيك؟ عطيك 100 و400 و2000، 100 و400 و2000 هي 2500. اذا ام ان كما كتشوفوا ما هي الا بياس اي بي اون سيركولاسيون زائد ديبو اف. بياس اي بي اون سيركولاسيون هي المجموع ديالهم 100 و400 هي 500، ولي ديبو افي 2000، اذا توتال 2500. ام جوج هي ام واحد زائد ديبو اترم، ديبو اترم هي 600، اذا 600 زائد 2500 عندك طبعا 3100. اذا لاحظتوا نكبروا هذه العلاقه مزيان. اذا نقصنا واحد المونطون في الديبو اترم ونزلناه في ام ان، يعني حيدنا واحد المونطون من هنا ونزلناه هنا. اذا عقلوا، اذا حيدنا شي حاجه من ام ان ونزلناها في الديبو اترم، ام ان كتنقص، ولكن ام جوج دو انشونجي كتبقى نيت، لان مشات من ام ان نزلت في الديبو اترم، وكان 5 حيدناها من هنا وزيدناها هنا. و ام جوج راه ام واحد زائد ديبو اترم، يعني فحال فحال، يعني ام جوج غيست انشونجي. اذا شي حاجه مشات من ام ان نديبو اترم ولا ديبو اترم من ام ان، ام جوج غيست انشونجي. يعني شبرت واحد الفلوس حيدتهم من لي بياس اون سيركولاسيون نزلتهم في الديبو افي، ام جوج غيست انشونجي. ولكن لي بياس اون سيركولاسيون كتنقص حيت حيدتهم من داك لي بياس اون سيركولاسيون نزلتهم في الديبو، ولكن ام جوج غيست انشونجي. العكس، شبرتو من لي ديبو افي ولا ديبو اتر من بياس اون سيركولاسيون، لي بياس اون سيركولاسيون كتزاد، يعني ام جوج كمثال ام واحد كتزاد، ولكن ام جوج غيست انشونجي، ام جوج كتبقى في البلاصه ديالها ما كتبدلش. غادي تجبروا نوع من الاسئله على هاد الشكل بنفس الطريقه. عاود dans l'économie de l'exercice numéro 2 comment les agrégats M1 et M2 varient si un individu dépose 100 en billets dans un compte de dépôt à terme. Dans l'économie de l'exercice juge, comment les agrégats M1 et M2 varient إذا واحد l'individu كان عنده واحد 100 en billets dans un compte de dépôt à terme كما قلت لكم. طبعا إذا شبر 100 من عنده من لي بي اون سيركولاسيون ونزلها طبعا في الديبو. حنا شنو قلنا النتيجه؟ قلنا النتيجه شنو غادي توقع؟ ام واحد غادي ينقص ب 100، ام واحد غادي ينقص ب 100. وطبعا ملي كنقولوا ام واحد غادي ينقص ب 100 يعني شحال كان عندنا توتال. ها هو التوتال اخوتي 2500، ام واحد 2500.
اذا ام واحد شحال غيولي لي؟ غيولي لي 2400. حيت حيدت الفلوس من لي بياس اون سيركولاسيون. وفين غادي ننزلها؟ في لو ديبو تاعهم. اذا ام واحد عقلوا ام واحد شحال غادي تولي؟ غادي تولي 2400. لي ديبو تاعهم في التمرين شحال كان 600، غيولي 700. غيولي 700. اذا ام 3 شنو غادي تولي لي؟ ام 3 ام جوج عفوا غادي تولي لي 2400 زائد 700. يعني ديك الكميه مشات من 2400 ورجعت في داك 600 اللي هي 700. يعني مشات من هنا ورجعت هنا. يعني داك المونطون ام جوج طبعا غيست ان شونجي، هي اللي غادي تجبرها في لا كوريكسيون. ام واحد هي 2400، ام جوج هي لي دي ام واحد زائد ديبو اتيرم اللي ولات 700. اذا 3100 نفس طبعا العدد اللي جمعناه قبيلاتي. وبالتالي اسيت ايكار طبعا ام جوج دومور انشونجي اي ام واحد طبعا ديميني. ام جوج طبعا بقات في البلاصه ديالها و ام واحد نقصات لانني حيدت الفلوس منها. Dans l'économie de l'exercice de Hout, comment les agrégats M1 et M2 varient si un individu transfère le montant ديال 200 de son compte de dépôt à terme vers son compte de compte courant. يعني وقع العكس. شنو المعنى وقع العكس؟ ان ديك 600 نقصات، ان ديك 600 نقصات ب 200. لي ديبو ا تيرم نقصوا من 200. يعني لي ديبو ا تيرم خوتي شحال ولاو 400 واخرى شحال كانت 2500 غتولي شحال؟ غتولي 2700. ام واحد كانت 2500 غتولي 2700. علاش؟ لان حيدنا 200 من لي ديبو ا تيرم ونزلناها في ديبو ا في. واضحه الفكره؟ ولا بياس اون سيركولاسيون فحال ام 1 غتولي هي 2500 قبيلاتي زائد داك 200 اللي قمنا بالترانسفير ديالها من لي ديبو ا تيرم لو كونت كورون اللي هو ديبو ا في. عقلوا كونت كورون هو ديبو ا في صافي. دونك ام واحد رجعت لي 2700. وطبعا ام جوج كتكون من ام واحد زائد داك لي ديبو ا تيرم اللي رجعت فقط 400. اذا طبعا ام جوج غتلاحظوا بانها طبعا انشونجي. ولكن شنو كنلاحظوا؟ بان ام واحد كبرات. ام واحد علاش؟ لان تزادوا فيها داك 200 لي ديبو ا تيرم. اذا ام واحد كبرات و ام جوج طبعا كتبقى في البلاصه ديالها دومور انشونجي. La base monétaire se compose de les billets en circulation et les réserves bancaires. لأن les dépôts à vue ou les dépôts à terme هادوك les réserves bancaires كنسميهم les réserves bancaires, soit les dépôts à vue soit les dépôts à terme. إذا طبعا les pièces et billets en circulation ou les réserves bancaires هذه هي la base monétaire. هذه هي الكتلة النقدية اللي كاينة. طبعا هذه كتسمى الكتلة النقدية. Lorsqu'un membre du secteur privé non bancaire retire les billets à partir de son compte bancaire. نفس الهضره طبعا قبيلاتي. ما تنساوش بان لا باز مونيتير هي ام جوج صافي. لا باز مونيتير هي ام 2. اذا كانت في شي دوله كاينه لاغريغا مونيتير ام 3 كنقولوا لا باز مونيتير هي ام 3. ولكن حنا الاغلبيه كنعتمدوا على ام 2 صافي. دونك lorsqu'un membre du secteur privé non bancaire retire les billets à partir de son compte bancaire. مشى روتيرا الفلوس من لو كونت بانكير. شنو المعنى؟ شنو غيوقع؟ طبعا معروفه شنو غيوقع. داك لو ديبو اللي كان في البنكه غادي ينقص ولي بياس اون سيركولاسيون غتزاد. ولكن لا ماس مونيتير غتبقى نيت. يعني ام جوج كتبقى نيت. حيدوا من هنا ورجعوا هنا. قلنا ام جوج كتبقى نيت. يعني لا باز مونيتير demeure inchangée. La base monétaire اللي هي M2 demeure inchangée. ولكن شكون اللي كيتبدل؟ هو ان داك لو ديبو لي ريزيرف بانكير ديمينو. حيد الفلوس من لي ريزيرف بانكير. يعني ملي كنقولوا حيد. وما تنساوش واحد الحاجه بان لو كونت كورون اللي هو لو كونت بانكير هو اصلا لي ديبو افي. يعني ام واحد حتى هو غيست انشونجي. لي ريزيرف بانكير طبعا كينقصوا لان نقص منهم فلوس، نقص من البنكه فلوس. ولكن طبعا لا باز مونيتير كتبقى نيت لان ام جوج بقات نيت. سوا 3. Toutes choses étant égales par ailleurs, si un employé encaisse son chèque
de salaire et conserve tous les fonds sous la forme de billets. Alors les réserves du système bancaire et la base monétaire, etc. معروف la base monétaire reste inchangée بلا ما تهدر. علاش؟ لأن شبار فلوس من هنا ونزلوا من هنا. ولكن فقط خصنا نعرفوا طبعا لي ريزيرف دو سيستيم بانكير شنو كيوقع. شنو المعنى؟ شبر واحد الشيك ومشى صرفو. شنو معنى هاد الشيك؟ انه عنده لا موني سكريبتورال، عنده ان كونت بانكير، عنده فلوس في البنكه، مشى ليلهم وحيدهم طبعا، مشى ليلهم وحيدهم ونزلهم نزلهم في شنو اسمه في الجيم ديالو. ولا شنو المعنى؟ انا لي ريزيرف دو سيستيم بانكير كينقاصوا لا باز مونيتير كتبقى انشونجي. نفس السؤال كيتعاود ولكن غير فقط هذا كلمه غوتيغي وهذا طبعا لو شيك بانكير فحال فحال. toute chose étant égale par ailleurs، يعني كل شيء غيبقى كما هو الا هذا التغيير اللي غادي نعطيك عليه. كنقولوا toute chose étant égale par ailleurs، كل شيء غادي يبقى كما هو الا واحد chèque de salaire est directement versé à votre compte courant، يعني un chèque مشى مباشرة le compte courant ديالك. alors les réserves du système bancaire طبعا شنو كيوقع لها؟ et la base monétaire شنو كيوقع لها؟ شنو قلنا؟ ان شيك يعني واحد شخص عنده ان كونت بانكير عمل لك تحويل بنكي. شنو المعنى هذا عمل لك تحويل بنكي؟ يعني عمل لك تحويل بنكي بالشيك، يعني من الكونط ديالو للكونط ديالك، ما حولهمش فلوس، نزلوا من كونط بنك من لا بنك ا لا بنك سي. واش لي ريزيرف بانكير تبدلوا؟ نو، الفلوس مشاو من بنكه لبنكه. اذا لي ريزيرف بانكير د لا بنك لي بنك كاملين ما تبدلوش حيت مشات من بنكه لبنكه. اذا لي ريزيرف بانكير ما تبدلوش، وطبعا لا ماس مونيتير ما كتبدلش. واضحه الفكره؟ اذا لي ريزيرف دو سيستيم بانكير دومور انشونجي، كتبقى ما كتبدلش، وطبعا لا باز مونيتير كتبقى ما كتبدلش. Dans un modèle de la création monétaire par la banque, si les réserves du système bancaire augmentent، إذا les réserves du système bancaire تزاد ب100، alors les dépôts à vue وصلوا 667. le coefficient de réserve شنو هو؟ le coefficient de réserve ما هو إلا الريزيرف على ديبو. الريزيرف على ديبو يعني 100 على 667. 100 على 667 عطيك 0.15. المهم تأكدوا من الحساب. 100 على 100 على 667، 100 على 667، وشوفوا شمن المونطون طبعا عيطيكم في الجواب ديال لا كيسيون. un accroissement de la base monétaire qui va dans n'est pas multiplié alors qu'un croissement qui va dans est multiplié. donc ملي كنقولوا multiplicateur monétaire مرتبط باياش ب لو نيفو طبعا ديال لي ديبو ديالنا. اذا نزلتي واحد الديبو في البنكه، عقلوا، اذا نزلتي واحد الديبو في البنكه، نزلتي الفلوس ديالك في البنكه، البنكه شنو كتعمل؟ كتمشي تشبر داك الفلوس اللي نزلته وتسلفون واحد اخر. داك الواحد اخر شنو غيوقع له؟ غادي ينزل كمثال، غادي ينزل فلوسه في البنكه كمثال دي ولا بي. البنكه بي عاود غادي تشبر داك الفلوس وغادي تسلفهم طبعا لشخص اخر. شنو المعنى؟ ان لي ديبو كيتملتيبلياو، لي ديبو كيتزادوا، ولكن لي بي اون سيركولاسيون ما كيتزادوش. اذا ان accroissement de la base monétaire qui va dans les billets n'est pas multiplié. اذا لي بيي ما كتملتيبلياش لان كتمشي من جيب من شخص لشخص، ولكن لي ديبو كنبقاو نسلفوهم دابا وساعه. n'est pas multiplié alors qu'un accroissement qui va dans les dépôts est multiplié. Les dépôts multiplient. Un accroissement de la base monétaire qui va dans les billets et n'est pas multiplié alors un accroissement qui va dans les dépôts est multiplié. نفس السؤال وصافي، نفس la question هذه. billets pas multiplié وطبعا les dépôts multipliés. toute chose égale par ailleurs une augmentation de coefficient de réserve entraîne et طبعا l'offre de la monnaie. إذا toute chose égale par ailleurs une augmentation de coefficient de réserve. une augmentation de coefficient de réserve. شنو المعنى د réserve؟ هو انك ملي كتنزل الديبو ديالك، ملي كتنزل فلوسك في البنكه كتحولها لجوج الحاجات. كتحول واحد الجزء ان ريزيرف اوبليغاتوار، والجزء الثاني
كتسلفون عباد الله، كتسلفون الناس. اذا الدوله اوغمونطات لو مونطون ديال الغيزيرف، لو مونطون ديال الغيزيرف كان 10 ولا 30%، يعني اي ديبون نزلته واحد جزء كبير منه كتحيدو البنكه كتنزلو وكتسلف اللي باقي. شنو المعنى؟ ان الكوفيسيون طبعا الكوفيسيون دو ريزيرف اذا طلع بزاف va entraîner la diminution du multiplicateur monétaire. شنو المعنى د la diminution du multiplicateur monétaire؟ la diminution du multiplicateur monétaire كيمعني بان البنكه ما غتبقاش تسلف بزاف من الناس، لي ديبون ما غاديش يضربوا بعضيتهم بزاف، ما غاديش يوقع لهم ديك لا ملتيبليكاسيون بزاف. علاش؟ لان ملي كتنزل فلوسك في البنكه كتعمل واحد الجزء كبير كتدخرو كيتسمى الريزيرف بانكير ولا لو ريزيرف اوبليغاتوار. اذا طبعا لوفر دو لا موني غادي ينقص، لان لوفر دو لا موني هو مكون من لي بي اون سيركولاسيون طبعا زائد لي ديبو ولا زائد الريزيرف. لا ديمينيسيون اي لا ديمينيسيون، اذا ملتيبليكاتور مونيتير غادي ينقص لا ديمينيسيون، وطبعا لوفر دو لا موني غادي ينقص لا ديمينيسيون. Toutes choses égales par ailleurs, une diminution de coefficient d'encaisse entraîna l'augmentation de multiplicateur monétaire et l'augmentation de etc. ما ننساوش شي واحد الحاجه بان une diminution de coefficient d'encaisse غادي يؤدي بالتالي الارتفاع في multiplicateur monétaire وطبعا الارتفاع ديال لوفر دو لا موني. علاش طبعا الارتفاع ديال لو ملتيبليكاتور مونيتير؟ لان هما سو سون ليي دون فاسون نيجاتيف، يعني اذا تزاد هذا كينقص هذا. اذا الكوفيسيون دونكيس هبط، اذا لو كوفيسيون دونكيس هبط طبعا الكوفيسيون دو ملتيبليكاتور مونيتير كيطلع، وبالتالي طبعا لوفر دو لا موني كيتزاد، لان قلنا ملي الملتيبليكاتور le coefficient d'encaisse ou le coefficient de réserve ou le multiplicateur monétaire طبعا كيتزاد، وطبعا l'offre de la monnaie كيتزاد، l'augmentation de l'offre de la monnaie. كما قلنا لو multiplicateur monétaire قبيلاتي مرتبط عكسيا بلو coefficient de réserve. اذا لو coefficient de réserve طلع لو ملتيبليكاتور مونيتير طبعا كينقص. وفي هاد طبعا الديابو، في هذا الديابو غادي تشوفوا بالضبط لا فورمول ديال ملتيبليكاتور مونيتير شنو هو بالضبط. صافي لو ملتيبليكاتور مونيتير شنو هو بالضبط؟ لي نيجاتيفمون او كوفيسيون دو ريزيرف. حنا غنمشيو مباشره ليلو باش على الاقل تشوفوه مزيان. ها هو خوتي، ها هو ملتيبليكاتور مونيتير. ها هو الملتيبليكاتور مونيتير كيساوي سي ار زائد واحد على سي ار زائد ار ار، و ار ار هو الكوفيسيون دو ريزيرف. اذا لاحظتوا الكوفيسيون دو ريزيرف موجود في البسط، موجود في المقام يعني في القاع. اذا ار ار تزاد يعني الكوفيسيون دو ريزيرف تزاد، ام كتنقص، وبالتالي لو كوفيسيون مونيتير مع لي ريزيرف سون لي نيجاتيفمون. اذا طلع هذا خصو ينقص هذا، اذا طلع المقام ام طبعا كتهبط. العدد اذا كبر في المقام العدد طبعا كيهبط. اذا لو ملتيبليكاتور مونيتير اي نيجاتيفمون طبعا ليي او كوفيسيون دو ريزيرف. اذا طبعا اكزرسيس نيميرو 1 في شابيتر 2. كونسيديرون ان سيستيم بانكير، عندنا لا بنك ا لا بنك بي لا بنك سي افيك ان ريزيرف فراكسيونير ديال 10%، اون كونتيتي انيسيال ديال 20,000 $. C'est chaque prêt bancaire donne lieu à un dépôt de même montant dans un autre banque. Quelle est l'offre de la monnaie après les 3 dépôts? Ou quelle serait l'offre de la monnaie si le processus pré-dépôt se poursuit indéfiniment? يعني quelle est l'offre de la monnaie بعد 3 ديال لي ديبو، وطبعا شنو غادي يكون l'offre de la monnaie بعد ما لا نهاية من العمليات ديال لي ديبو. شوفوا معايا مزيان خوتين. هنا ديبو انيسيال هو 20,000. قلنا طبعا شنو غنقتطعو
21%. 21% كمثال من نشوف بداعي الكوفيسيون دو ريزيرف باش كوفيسيون دو ريزيرف قلنا 10%. صافي 10%. شوفوا معايا خوتي، ملي كنقولوا طبعا الكوفيسيون دو ريزيرف يعني نزلتي 20000 حيد منها 10% اللي هي 2000 غتبقى لك 18000. اذا 18000 غادي تحول البري دو لا بنك الاولانيه اللي هي 18000. هاد 18000 ما هي الا ياش خوتي؟ العلاقه سهله، هي واحد ناقص داك 10% مضروب في 20000. واحد ناقص 10% مضروبه في 20000، هذيك هي ديك 18000. لو بري ديال لا بنك الثانيه ما هو الا واحد ناقص 10% أس 2 في 20000. لو بري في لا بنك الثالثه ما هو الا واحد ناقص 10% أس 3 في داك لو ديبو الاولاني 20000. ولو فو دو لا موني غيكون ديبو انيسيال زائد البري زائد البري زائد البري. ديبو انيسيال زائد لو بري الاول زائد لو بري الثاني زائد لو بري الثالث. اذا طبعا ممكن انك تحسبها مباشره، ماشي ضروري تعمل فورمول. واحد ناقص 10% في 20، وواحد ناقص 10% أس 2 في 20، واحد ناقص 10% أس 3 في 20، غادي تجمع لي هاد لي مونطون 20000 زائد داك العدد اللي جبرتي، وطبعا غتجبر 68780. لو فو دو لا موني هادي مهمه بزاف هاد العلاقه. لا فورمول اذا الديبو لي ديبو بقاو ماشيين الى ما لا نهايه، لو فو دو لا موني العرض د لا موني ما هو الا لو ديبو في واحد على الغيزيرف في واحد على 10%، هو 20000 في واحد على 10% هو 200000. وغتلاحظوا حنا عملنا تقريبا غير 3 ديال لي ترانزاكسيون او بي و سي وجبرنا تقريبا 68780. اذا قربنا غير 10 ديال لي ديبو كنقربوا لهذا لوفغ انفيني ديال لا موني اللي هو تقريبا 200000 اللي هو 1 على 0.1 مضروبه في 20%. تقريبا نفس الحاجه بحال اللي كنقولوا، ماشي معقده بزاف بحال اللي كنقولوا. دونك كما كتشوفوا طبعا ليكزيرسيس ديالنا نوقفوا هنا لان سالينا طبعا لو شابيتر 1. نتمنى ان شاء الله ان ليكسبليكاسيون تكون نالت الاعجاب ديالكم. الله يحفظكم خوتي، نتمنى لكم التوفيق ونسالكم دعاء، نسالكم خالص الدعاء.